9:13 دقيقة. مرحبا بكم الناس الكل في FM أحلى راديو. هذا كلام في الليل، حلقة 24 فبراير 2021، ونسوكم فيها لمدة ساعتين من زمان. كالعادة في كلام في الليل نحاولوا نختاروا ونطرحوا مواضيع اجتماعية تهم أي فرد فينا، نحاولوا من خلالها أن نسمعوا آرائكم تجاربكم باش نحلوها مع المختصين اللي يبدأوا حاضرين معنا في كل حلقة، ونحاولوا نتوصلوا للحلول اللازمة. نذكركم كالعادة في نمرو تليفون 31 380 ألف وإلا 58 550 706. على ذمتكم كالعادة الباج فيسبوك راديو EFM. نسلم على الستاف اللي حاضر معايا الكل: عزة تويتي وإم جويني في الإخراج، إيمان جدي وإم رابح في الEFM TV، عبير زغدودي في الإعداد، سهيب المبراهم وشذاء البجاوي معنا كيف باللي روبورتاج واللي ميكرو تروتوار. معنا حاضرة زاد الليلة منال علبوشي، أخصائية في التحليل النفسي. مرحبا بك راجح، ومرحبا بدي سمعوا فينا الكل على موجة EFM. مرحبا بكم من جديد. نذكركم حتى ال 11 متاع الليل معاكم 31 380 ألف. على ذمتكم نسمعوا روبورتاج من عند زميلتنا سهيب المبراهم ونرجعوا للاستوديو. التمييز بين الأخوة يولد مشاعر الحقد، الأنانية والكره، ويولد زيادة أضرار اجتماعية ونفسية خطيرة. شنو اللي يخلي الآباء يفرقوا بين صغارهم؟ وشنية أثار السلوك هذا على الأبناء؟ وهل فما حلول للمشكلة هذه؟ التفرقة بين الأبناء خطأ يعملوه الآباء والأمهات من غير قصد. فما صور متعددة للتمييز بين الأخوة، فالتمييز يبدأ من الحنان والعطف والرعاية والإنفاق عليهم، ويكمل بالهبات والإرث. وحتى الأديان السماوية تحثنا على العدل بين الأبناء، إلا أنه تحقيق العدل على أرض الواقع يتطلب من الوالدين تصرفات حكيمة وفعالية للوصول لأعلى درجات المساواة. يأكدوا علماء النفس على أهمية الترابط والتقارب بين الأخوة، على خاطر كسر علاقة الأخوة ولا تشويها أقوى وأكثر مرارة من كسر علاقات الصديقة. وينصح علماء النفس الآباء بتجنب التفرقة، على خاطرها تولد في نفسية الطفل الحقد والكراهية، وتكون بمثابة جرس إنذار لما يمكن أنه يصير من صراعات بين الأخوة في المستقبل. من أكثر الأخطاء اللي يقوموا بها الآباء هي فكرة المقارنة بين الأخوات، لأنها تقلل من قيمة الصغير وتزرع فيها الحقد، فيولي عاجز وغير قادر على مواجهة الحياة، ويولي يتمنى أنه تصير حاجات خايبة لخوه. من أسباب التفرقة بين الأبناء اختلاف الجنس. يفضل بعض الآباء الإناث على الذكور على خاطرهم حنين وكالب، فيزيدوا في دليلهم ومحبتهم، ويعاملوا الذكور بقسوة كبيرة بنية إنه يحبوهم يكونوا أشداء وقادرين على تحمل المسؤولية ومصاعب الحياة. في حين فما فئة أخرى من الآباء يخيروا الولاد على البنات على خاطر الولاد قادرين إنه يعاونوا والديهم في برشا حاجات، فيتجاوزوا الوالدين لحد في العطاء والاهتمام والرعاية من غير ما يعطيوا البنات حتى جزء بسيط من الاهتمام والعطاء ذاك. فما والدين يفرقوا بين صغارهم تبعا لدرجة الذكاء، الجمال، التفوق الدراسي ولا القوة الجسدية. يفضلوا بعض الآباء زادة الصغير الكبير ويعطيوه مكانة متميزة على بقية الأبناء، سواء من ناحية تقديم الرعاية ولا الدعم المادي. يميلوا الآباء زادة للطفل البار واللي يسمع الكلام، يوليوا يعتمدوا عليه في كل شيء. أشكال التمييز بين الأبناء متعددة، من ناحية الاهتمام والإهمال، القسوة والحنان، المنح والعطايا، الذم والمدح. والآثار السلبية للتمييز هذا خطيرة برشا. نذكر منهم الإصابة بالأمراض النفسية والإحساس بعدم الثقة، ويولي الابن يعاني من الانطواء، العزلة والاكتئاب، ويولي يحس بالغيرة، الحقد والكره تجاه أخوه المميز، وينجم يلحق به الأذى والضرر. التفرقة ما زالت موجودة إلى اليوم، وهذا يعد من أكثر المشاكل اللي تواجه الأهل في التربية. معاملة الأبناء بالتساوي يساهم في تحسين العلاقة بين الإخوة وسيادة جو إيجابي. 9:18 دقيقة رجعنا لكم من جديد كلام في الليل حتى ال 11. كما كنتوا تسمعوا موضوع حلقتنا اليوم التمييز بين الأخوة. نعرفوا الموضوع هذا معناتها برشا عاشوه برشا عباد معناتها تعدت به في صغرها، فما شكون حتى اللي قاعد يورث فيه توا الأجيال اللي من بعد الاهتمام واللهوة بالصغار لازم يكون بصفة متساوية وعادلة، اللي هو هذا العادي.
المساواة والعدل مش حاجة واحدة. الزوز ينجموا يكونوا معناتها فما ايكيليبر، فما بالانس من بعد نجم تلقاها، نجم تمشى بها مع الصغار، ولكن اللي ماهوش عادي اللي خارج عن المألوف كونه نميزوا ما بين الصغيرات. شو نشوفوا اشكال التمييز، فاش يتمثل التمييز، وشنو هما المخاطر اللي يصيروا بعد ما هما مخاطر ينجم يكونوا على دو فولي. فما المخاطر اللي نجم الصغير اللي يميزوه والديه تيب وحده، واللي معناتها متميز نقولوا احنا هو وحده. فما زاده كيف اللي ميزوا اخوته على حسابه هو. خلينا نبداو ساعه. الغيره بين الاخوه شعور طبيعي اللي هو عادي، فما كي الكونكورونس كلمه محلاها هذيك، ولكن لهنا بور نو با اغرافي لا سيتوياسيون كيفاش الوالدين يتصرفوا باش يميزوا واحد من صغارهم مالغري اللي يعرفوا لومبلور معناتها نتاع الحكايه هذه. مانيش باش نقول اللي الغيره شعور طبيعي بين الاخوه لازم يتعداو به بالضروره. هي صحيح تنجم تكون موجوده كيما تنجم تكون لا. والغيره هي في الاساس elle fait référence à une émotion، احساس. هكا الخوف انك ما تكونش l'élu l'unique le seul. اما الخلافات موجوده سواء كانوا زوز 3 ولا 4 اخوه، اكيد باش نتعداو على خلافات، ساعات تكون نادره وساعات تكون يوميه. الخلافات هذه نتيجه التنافس بين الصغار. اما ماهيش حاجه خايبه بالضروره، تنجم تكون حاجه باهيه نتعلموا بها الاختلاف، نتعلموا بها الاختلاف نتعايشوا ونتعاونوا، نتعلموا كيف نحلوا المشاكل، نتعلموا كيفاش نتأهلوا للمجتمع ما اكبر. على ذكر المجتمع، صحيح اللي المجتمع يحسب الغيره يعطيها حاجه مش عاديه، ما يحسبهاش كليموسيون. مش باهي انك تخاف، مش باهي انك تحشم، اما عادي انك تغير. ياسر نسمعوها من عند لي بارون كجمله شهيره، من حقك تغير منه ما تضربوش عايش ولدي. الغيره نعاودها ماهيش مرحله لازمه، وهي نتيجه التربيه نتاع الوالدين، نتيجه تعاملهم مع صغارهم وقت يدخلوا في اختلاف، نتيجه زاده معتقدات، ونتيجه معتقدات ساده في المجتمع، ونتيجه المجتمع هو بيدو اللي يفرق بين اناث وذكور، والمولود الاول والمولود الثاني. ديجا نحن راهو كان المولود الاول دوما يتولد نهبطوا له تصاوروا في فيسبوك، اول خطوه، اول مره ياكل، اول مره يدخل تواليت وحده، انجاز. من بعد كيفاش كانوا يعملوا اللي يجيبوا صغار قبل لي ريزو سوسيو؟ زاد كيف عند العائله الموسعه وقتها ولا العائله القريبه فرحانين بيها كالمولود الاولاني. الوريث، وريث العرش بارابور للثاني، ثاني حاجه عاديه. ديجا سينسو لي بارون وجربوا كيف نقولوا، جربوا على على الصغير الاول. ديما نسمعوا كالكلمه مولودين على روس بعضهم. اش معناتها مولودين على روس بعضهم؟ ما بيناتهمش شكار كبير ياسر في العمر معناتها. يعناتها الام ما اهتمتش بهم كيف. واحد خذا وقته تفطم، خذا القهوه نيسيسير من امه، وسوبيتمون خلط عليه الثاني. انا با بو جيري زوز فرد وقت. على ذاك نقول مولودين على روس بعضهم، ومن غادي تبدا المقارنه. هي ديجا تاعبه. نحكيو اكثر تفاصيل على المقارنه هذه، سورتو البوان اللي كنا نحكيو فيه كي يجي بداو صغار قرب لبعضهم في العمر. جوست بعد فاصل اشاري صغير وانا راجعين. فرح. رجعنا لكم من جديد. هذه كلام في الليل. موضوع حلقتنا اليوم اللي خلطوا علينا تو نذكركم اللي هو التمييز بين الاخوه. كان عندكم اسئله تخص الموضوع تنجموا تكلمونا على 31 380 الف والا 58 550 706. ضيفتنا مازالت بحذنا استاذه منال العلبوشي، اخصائيه في التحليل النفسي. دونك كنا نحكيو على التمييز ما بين الاخوه، اي سورتو كي بداو قلنا معناتها فما كالغيره عاديه معناتها بين الاخوه، وخاصه كي بداو زوز على روس بعضهم كيما كنا نحكيو قرب بعضهم في العمر. على ذكر كلمة الغيرة العادية، نجموا نقسموا الغيرة 3 أنواع. الغيرة العادية كيف ما قلت أنت كالفورم سامبل، ما نحبش أمي تبوسو. هذه فورم سامبل. يعني طبيعي إنه صغير متعلق بأمه، لوبجي دامور نتاعو الأول هي أمه. الغيرة اللي فيها كومبلكس، هو خير مني، تقرأ أختي تقرأ خير مني، أزين مني، أشب مني. والغيرة الثالثة اللي هي أخي بوحدة، اللي فيها إحساس بالظلم، إنه يحبوه أكثر مني. ولذا لازم كلي بارون ما ينتقدوش
اطفالهم، ولا اقول نحبه كطفل هذاك على حساب الاخر، لا نحب سلوكه، مش نحبها اختك خير منك، لا نحبها كي تخمل بيتها. نحب لو فات الحاجه السلوك اللي هي تعملها اللي هي تعمله، ولا نكره السلوك هذا اللي انت تعمله، مش نكرهك ولا نحبك. معناتها نحب فيها التصرف الفلاني وماذا بيا كانت تولي كيف هذه في حد ذاتها معناتها سي ان ديكلونشور ينجم يكون. نرحب بضيفي التحق بيدا توا. اهلا وسهلا ومرحبا بك دكتور امين بن سعيد. مرحبا دكتور امين سعيد، بيك عايشك. الصحة بخير الحمد لله. يا سيدي على ما خلط موضوع حلقتنا اليوم كي كنت اسمع فيها دونك تمييز بين الاخوة. كنا حكينا على اشكال التمييز. فاش يتمظهر التمييز بالضبط ما بين الاخوه في التربيه بالطبيعه معناتها من قبل الاب والام؟ واضح. هو اون جينيرال التمييز يجب يصير بصفه عامه كما يجب يصير بصفه خاصه بين الذكر والانثى. وهذاك هو من اكثر انواع التمييز اللي شائعه عندنا في المجتمع، واللي تخلف عده مخلفات جوستومون معناتها سلبيه سور لو بلان دو لا بسيكولوجي. باغ اكزومبل انا سوفون جو ريسوا سوفون دي فام اللي عندهم سكون ابل لا بليسور دو لانجوستيس. علاش؟ خاطرهم هما بنات تربيو وهما ان نون با لو دروا، ما عندهمش الحق باش يخرجوا باغ اكزومبل باش يعملوا حاجات معينين، وتربيو مع خوات ولاد اللي هما يعملوا كل شيء. الولاد الاحساس بالمنظمه كبير ياسر لهنا. ديجا سا كومونس ديجا افيك ان بروميير سونتيمون نتاع كيما نقولوا غدره كاريمون نتاع تخيزون. هذا شكل من اشكال التمييز، كوننا نميزوا الذكر المولود ذكر على الانثى. ابسوليومون. هذا شكل من الاشكال. وبعد اونتر لي فرير اي سور سولون كيما تقال في الريبورتاج سولون العمر. العمر اللي يبدا اقرب للوالدين. Et ça peut aller dans les deux sens. Soit l'aîné surtout chez les mamans, ce que j'ai remarqué, chez les mamans, quand il s'agit d'un garçon qui est l'aîné, يكون مقرب لها على الآخر. Et chez le papa, c'est l'inverse. Quand c'est la fille qui est l'aînée, تكون مقربة لها على الآخر. هذا فما ce cas-là. فما le cas où كما نقولوا الصغير في العائلة قراية العش كما نقولوا احنا، يبدا هو المفضل يدلوه يسرع. علاش؟ خاطر يجم يكونوا لي بروميير زونفون اللي جاو في دي كونديسيون ساعات تدخل معينه، ما همش الوالدين ما همش في اريحيه ماديه يكونوا في رواحهم تعبين معناتها امور عائليه نقولوا احنا. فما مشاكل ماديه ما معناتها تري بيان انستالي ككوبل هما بيدهم معناتها في حد ذاتهم، مازالوا يكونوا مازالوا يبنيوا مازالوا يعملوا ساعات تري سوفون ميم. وبعد كي يجي الصغير، انا عشت الكا هذايا اون فيت، كي يجي الصغير الاخر بالكل، انا بيني وبين اختي صغيره 8 سنين، وديجا جو ني جامي ايبروفي لو موندر سونتيمون دو جالوزي. عمري ما حسيت بالغيره اما في المحيط العائلي الكل، بويسك بنتنا 8 سنين الكلهم يتسالوا اسكو غاير. انا سمعت انا متى وانا عمري وقتها لي يسالوا في بلاصتك في بلاصتي متى حتى من المحيط، وهذا متى نطرقوا له جانب اخر. ساعات المحيط العائلي الموسع افيك لا كولتور كونا في مخهم يجيوك يقولوا لك كاريمون اسكو انت غاير منها غايره يركبوا لك بالسيف معناتها لازمك تغيير، لازمك ولا قاعده كيكه ماكش نورمال ماكش عادي. سينو فما اشكال اخرى من غير التوا هذا نفهم معناتها مش نفهموه معناتها نبروه معناتها وفازابل اما فما حاجه اخرى مثلا نميزوه على خاطر الطفل عنده موهبه، خاطر الطفل متميز في اللينوت نتاعو في المكتب، على خاطر الطفل نقولوا احنا ماخذ شهاده واخوته لا. وهذا زميلتي كانت تحكي فيه جوستومون. لازم نفرقوا، هذا من دور الوالدين يكونوا واعيين، نفرقوا ما بين السلوك كي معناتها لازم الوالدين يوصلوا لصغارهم انهم حتى كي يطريوا معناتها في الاطراء معناتها كي يمدحوا سلوك ولا كي يعاقبوا سلوك مش الشخص. لازم يوصلوا لو ميساج لصغارهم اللي محبتهم ليهم غير مشروطه بحتى شيء. معناتها سي لامور انكونديسيونيل راهو اي انديسبونسابل. انه كل ولي كان انا معناتها نحب بونكارت هكايا ولا تيكا نعطيها لكل ولي نحطها له ديك هو يحب يجيب صغير، لازمك انت من مسؤوليتك توصل المعلومه اللي محبتك لولدك هي محبه غير مشروطه. مسؤوليتك باش توصلها له، معناتها نو سيفي با، ما يكفيش انك انت تضمرها في نفسك. خاطر هو المحبه راهو الوالدين صغارهم بالفطره بتكون موجوده فطريه، العكس راهو مش صحيح. ديجا هذه نجم نطرقوا له في بعد حلقة. اما فوالا
اما لازم الوالدين يفهموا اللي راهو بالنسبه لاولادهم ما يجموش يفهموا لاطفالهم اللي محبه والديهم ليهم غير مشروطه. دونك لازم هما يوصلوها تتقال. وحتى كما قالت توا زميلتي حتى كيف باش يعاقبوا ولا باش يطريوا على اولادهم يفسروا لهم اللي راهو كلهم كيف اما انا اخوك قلت له هكا خاطر اخوك المعدل نتاعو الا في انك معناتها في الدراسه عمل الدراسه نتاع عمل الدراسي نتاعو به. دونك انا اطريت العمل الدراسي اما الشخص نتاعو هو ولا انت معناتها ما عندي حتى فرق بيناتكم. اما لهنا ساعات نجموا نبعدوا اكثر من هكا. معناتها هو اللي عنده كلمه مع والدي هو اللي يتناقش معاهم هو كي يحكي في العائله يسمعوه الاخرين لا. هذاك كان نحكيو هذوما سوسون كيما نقولوا مواقف ما همش صحيه في العائله. معناتها راهو من الدور الاولياء اللي هما كبار وماتور اللي كيحسوا ومعناتها ولدهم قاعد ياخذ في اكثر مساحه بالطبيعه يخلوه ياخذ المساحه اللي حاجته بها. مي اون ميم طون يفسروا لولادهم الاخرين اللي معناتها اللي ما عندهمش نفس القدره ونفس الاريحيه يفهموا كيف فما ان تروك كي كلوش معناتها فما حاجه كي نوفا با بيان. وقتها هما من الدور نتاعهم انهم يدفعوا كالصغير باش هو انه يكون معناتها صغير يعرف يعبر. وديجا معناتها كي نحكيو احنا حتى كي نحكيو على الصحه الذهنيه والنفسيه في الكبر راهو الاولياء من مهامهم انهم يوفروا الحاجيات العاطفيه لصغارهم. ريت العاطفه نتاع الصغير معناتها والحاجات العاطفيه عباره على ريسيبيون اناء. الاناء هذا لازم الوالدين يعبيوها بالمحبه بالبارتاج يشاركوهم حاجات بالكومونيكاسيون. معناتها يدوا معناتها هما كومونيكي يتناقشوا ويخليوه هو يحكي كما نقول الكونسيديراسيون انهم يعطيوه اعتبار يعطيوه كي يعطيوه ذات. كي يكون الاناء هذاك تعبى بالباهي نتاع الصغير وهو صغير اوتوماتيكمون سيت اونفون لا باش يكبر باش يلقى منين يجبد يحس روحه معبي. autrement معناتها l'enfant ولا في l'âge adulte va tomber dans ce qu'on appelle la dépendance affective, le manque d'estime de soi. معناتها نقص في هذوما المشاكل معناتها المخاطر ينجموا يطيحوا فيهم في الكا هذايا خاصه في التمييز بين الاخوه. وكيف ما قال هو يلزمنا نقسموا وقتنا بين صغارنا. ديجا فما حاجه خايبه تصير عند الامهات ولا الاولياء وقت اللي يجي صغير مازال مولود جديد نعطيوه الوقت الكل وننساو كصغير خوه اللي اكبر. لا يلزمنا وقتنا بالضبط نقسموه بين الاطفال كيف نعديو معاهم وقتنا كيف باش نعرفوهم اكثر. اكيد هو هكا ولا هكا راهو النوفوني باش يستحق منا اكثر وقت. انا نتصور اما لهنا نتصور يلزم نفسروا له معناتها الاخوه الا الاخت راهو معناتها وغاديكا ديجا من قبل من اول ما تعرف الام اللي هي حامل لازمها تفسر لك الصغير هذاك اللي فما مولود جديد جاي اللي هو خوه ولا اخته اللي هي مش كونكورون ليك راهو معناتها باش نتعاملوا معك كيما قاعدين نتعاملوا معك انت. جوست هي الفتره الاولى خاطر مازال صغير ما ينجمش يعمل على روحه. لهنا نجموا زاد كيف فالوريز حتى مفهوم الاخوه. شنو هي معناتها اخوه كيفاش باش تعاملوا من بعد باش يفيدوا بعضكم انتوما كاخوه تشاركوا في كل شيء. كان مشى تعمل في ايكوغرافي باش يرى اخوه الصغير جديد اللي سنه فيه كان باش تشري كيما تشري له حوايج خلي تشارك كطفل هذاك تحط يده على كرشها تحسوا اللي هو يتحرك باش يبدا هو متشوق باش يستناه. وردوا بالكم الامهات في الفتره هذه اللي مثلا تبدا متقلقه ولا موجوعه تقول للولده ولا البنت الكبير راني موجوعه ولا متقلقه خاطر وقتها باش يحس اللي ذنبك المولود الجديد اللي باش يجي هو اللي تعب امه لوبجي دامور نتاعو هو اللي قلقها وتسبلها في الم. سورتو ما نهزوش معنا الصغيرات هذوكم للكلينيك باش ما يحسش الام نتاعو متألمه اللي هو باش يكرهه كصغير قبل ما يتولد وقبل ما يجي. تظهر حاجه كايني قاعده تعب في امي هذه دونك من الاول هاك من الاول كرهتها. وديجا وقت اللي نجيبو كصغير للدار ما يكونش كصغير الاولاني موجود باش ما يحسش بك الاهتمام الكبير والهلمه. لا يرجع للدار يلقى ديجا امه والصغير الجديد موجودين. كاين حاجه عاديه ما فيها باس. كان شرينا له كادو هذايا يعني بمناسبة خوك هو اللي جابه لك. يلفا اسوسيي كاللعبه اللي باش يلعب بها والفرحه اللي فرحها بخوه هذاك جديد. جاب حاجه تفرح معاه. اي جاب حاجه تفرح. وقت اللي هذا الكل نحكيو فيه توا المواقف الصحيه اللي هذا اللي يلزمنا نعملوه. اما البوان اللي نحبوا معناتها نحكيو فيه توا اللي ماناش قاعدين نعملوا فيه اللي ساعات حتى في العائله حتى بين الاخوه هما بيدهم معناتها ويعرفوا اللي فما تمييز نوعا ما. معناتها ساعه على ساعه حتى فما ستاتيو دار برشا على لي ريزو سوسيو يقول لك ساعات نحكي معهم نقول لها تحبنا الكل كيف تقول له راس ولدي فلان نحبكم الكل كيف واضحه العمليه. انا وين ماشي بالله اسكو سي نورمال
كي نشد انا كطفل اللي اصغر نفرض عليه اللي هو يلبس حوايج خوه الكبير، وين ليدونتيتي نتاعو دون تو سا؟ وينو هو، وين شخصيته؟ لهنا مانيش نفرضوا، لهنا نجموا نحكيو في امكانيات ساعات وماديات، معناتها مش فرض حبا في النسخ اللي باش نعملوه على اخوه، ماهيش دوبليكاتا هي باش تخرج اون فان كونت، معناها ماهيش كوبي، هو ما الله خالو، معناتها كان متوفر هذا شري لك في الجديد. اما في هذا نجموا زاد كمان نلقاو حل، نجموا نلقاو معناتها فما تاكت في المعامله باش يوصل الصغير يفهم ويتقبل. سينو التمييز بين الاخوه كما قلنا معناتها ينجم يكون عده اشكال، فما العمر، فما الجنس، فما النيفو لي كومبيتونس، عنده شي معناتها مهارات، متالق في حاجه والا لا، ممكن نفهموها. حتى الفيزيك ساعات معناتها يكونوا لي بارون ينجم تكون الام معناتها كلير دو بو والبو لا، والولاد ما يطلعوش كي بعضهم، سا بو اريفي. وقتها متنجم يصير تمييز من ناحيه هذيك، وهذاك حاجه ياسر توكسيك ماهيش باهيه جمله. معناتها بالعكس انا نرى اللي لي بارون اللي هما كيما نقولوا معناتها مختلفين في الهيئه كيما نقول الجسديه نتاعهم ولا في اللون نتاع البشره، حاجه ياسر باهيه باش يعلموا. سي ان كونتكست كي تري بروبيس، معناتها كونتكست ياسر باهي باش يعلموا صغارهم لا توليرونس، لاكسبتاسيون دو لوتر، لا ديفيرونس. معناتها ما لازمناش نطيحوا في البيج، العكس ما يلزمش. وجاني ديكا هكايا. نتذكر انا مره جاتني باسيونت عندها زوج بنات، بنتها الكبيره شعرها ان بو فريزي ولونها اغمق شويه، مي فريمون ال لو دي، قالت لي نكرهها على خاطر شعرها هكاكا، نحب اختها انا نكرهها. ديجا لو فيت كل لافو وتقول لها برا مخي بك، كيفاش تحبها تخرج من بعدك البنيه؟ يعني ديجا حتى جي يو لو ميم كا معناتها كيفاش هوني باش يتربى الصغير وهو عارف ديجا معناتها، والوالدين ما يخبيوش معناتها مش باش يقبل روحه جمله. معناتها هو صغير مش باش يقبل الذات ومش باش يقبل لا شعره ولا بشرته ولا حتى شيء. اي سا سي تري غراف. معناتها الاستيم دو سوا نتاعو مدمر. معناتها كان الام اللي هي فريمون مصدر الحنان. ولنا نرجعوا بالحق معناتها نفهموا اللي ساعات لي بارون هما لازم خدمه عليهم ساعات، خاطر باش تكون هما لي جينيتور، هما اللي باش يبثوا هذاك الكل، هما اللي نورمالمون معناتها يسبورت غارون ليكيليبر اللي باش يكون موجود في العائله هذيك. معناتها كان هو في حد ذاته يخمم هكا ما نتصورش معناتها باش ينجم يتواصل ليكيليبر في بين صغاره. ولكن زوز صغار هما يقول قائل معناتها. اما فما ساعات واللي اخطر هوني العداوه تكبر معاهم شيئا فشيئا، ونخرجوا لهنا من الماديات والماتريال يمكن يكون اخطر كان ما نوفقوش في لي زيموسيون تاعنا وفي تو سكي عاطفه معناها في التصرف. معناتها كي في تصرفاتنا ما نكونوش عادلين وفي كلامنا وفي مشاعرنا كما انت قلت، هذاك بالحق جوستومون معناتها يوليو هما بين الاخوات اول مضره. ساعه المضره تكون من اونتر لو بارون، ما بين البارون وولدو، وبعد اونتر تولي فما ريفاليتي ما بين الاخوه. Et ça, c'est très grave. On ne peut pas l'échapper. On peut pas échapper ça. Que les parents ont envie de mettre tous بين الأخوات. كيف ما كنت نقول قبيله، الخلافات حاجه عاديه انها تكون موجوده بين الاخوه، نجم تكون نادره كما تنجم تكون يوميه. للاسف الوالدين يتصرفوا بطريقه غلطه جينيرالمون في حل الخلافات هذه. لازم مشاكل يعني يكبروا كصغار بمشاكلهم، تولي مشاكل ما بيناتهم وعداوه كي يكبروا، وساعات تتحول العداوه بين الصغير هذاك كي يكبر وامه والا بوه. يلزمنا نتعلموا كيفاش نحلوا النزاعات والخلافات هذيك بين صغارنا بطريقه صحيحه. ولهي شنيا اول قاعده اللي نحن ما ندخلوش نعلموهم يحلوا خلافاتهم ما بيناتهم، مش انه هو يجي يشكيولك تغلط واحد على واحد وانت بالك ما تعرفش، بالك ما كنتش حاضر، مش على خاطر هذاك جاي يبكي فورسيمون هذاك الاخر غلطت معاه. كي انت باش تغلط واحد على حساب الاخر باش يعمل؟ باش يرجع يلعب مع اخوه، باش يحاول يبروفوكي، باش يخليه يغلط اي فوالا. انكور نخلطوا الخلافات اخرى، ما حليناش في الحقيقه الخلاف، خليناه يزيد يتواصل. لازمنا نحطوا قواعد، خليهم نعطيهم ليسباس نتاعهم يلعبوا فيه، يتعاركوا فيه. ميساج تحب تتعاركوا ولا تلعبوا فك البيت هذيك، نحطوا لهم جوست قواعد. الضرب ليه، ما طيش على اخوك كذا. اما مش نحن ندخلوا نقولوا واحد صحيح وواحد غلط، نعلموهم كيفاش يحلوا الخلافات ما بيناتهم باش يوصلوا يتعلموا هكا الحوار وهكا النقاش. في صورة ما هذا الكل غايب في العائلة.
معناتها كان وصلوا هما خلطوا ليتاب باش ينجموا يفهموا معناتها ويحلوا خلافات، راهو ما وصلوش، حسوا صغارهم فما فرق والا تمييز. دونك شنيا الحاجه اللي تمهد بها الوالدين معناتها ننصحوهم اليوم؟ شنيا الابروش الصحيحه؟ خليكم قدوة. الأب والأم ديجا هما القدوة، كان يراوهم قدوة في حل نزاعاتهم، كيفاش يحكيوا كيفاش يفضوا مشاكلهم من غير مسيح، من غير ما ضرب، من غير ما تطيح قدر. هما باش يكونوا قدوة لصغارهم هذوك. واضح. ابسوليومون كما قال زميلتي، اول حاجه ديجا كما كان نرجع شويه التالي كي كنا نحكيو على كي يجي الخو الصغير ولا الاخت الصغيره كي يجيو للعائله. اول حاجه سي بيان دابروندر ا امبليكي، معناتها نحاولوا نشاركوه الصغير الكبير في العمليه كما نقولوا وجود الاخ الصغير والاخت الصغيره في العائله. سي تري امبورطون. وقت هو ولي يحس بنوع كما نقولوا اللي هو عنده ستاتيو معين في العائله، هو ستاتيو نتاعو ولا نتاعها، الخو ولا الاخت الكبيره ما همش هما كما نقولوا في نفس الستاتيو دون لو سونس اللي باش يولي فما غيباليتي. يفهم اللي بلاصتي موجوده ماشي باش تتفك، بلاصتو ظاهره سي لو فخير ولا لا سور اني تاع العائله، وذاك الخو الصغير، انت الخو الكبير والاخر الخو الصغير، ما كومش جوست خوات بوان ولا جوست اولادنا بوان. معناتها دونك انت تو باش تشاركنا في استقبال معناتها ليفينمون هذا جديد، وانت راك عندك تنجم تكون انت عندك اسبقيه نوعا ما، ويتربوا فما لطف بين مثلا الخو ولا الاخت الكبيره، يكونوا عندهم حنانه معناتها اون ديغي ان تروازيام بارون بارفوا، معناتها سون بور اوتون تومبي دون لو بييج اللي باش نحملوا الفخير ولا الاخوه ولا الاخت الكبيره نحملوهم مسؤوليه مش نتاع مرهم. معناتها سي ديما نسمعوها كلي انت كبير تستحمل، عاش ولدي انت الكبير. غادي كنوحلوا في بيج ويرجع كالطفل الكبير للريغريسيون، تلقاه رجع يحب يرضع، رجع يعمل بيبي على روحه، ولا رجع يعمل في حاجات اصغر من عمره. علاش؟ خاطر يلقى ماهوش كبير ياسر برجع ما كبرش برشا ساعات حتى في عمر 11 و 12 سنه. فوالا. اما المشكله لهنا باهي نقولوا احنا وماهيش ناخذوا الوالدين يعملوا فيها معناتها عن تيبي خاطر وما همش قاصدين معناها. اما كومون اون بو ديتيكتي اللي راني جيت على صغير على حساب صغير واحد اخر؟ في الطباع نتاعهم سي سامبل، معناتها كي يبداو الوالدين لازم يراقبوا اجريسيفيتي نتاع جايه من حاجه من داخل، فما كي ريفولت من داخل وفما اللي عاديه معناتها سيستم تاع صغير. كي يكونوا زوز صغار معناتها كيما نقول الخلافات ولا العرك نتاع الصغار ذاك حاجه عاديه على الاخر بين الاخوات، معناتها حاجه جد عاديه، خاطر اوني اون تران داكيغير دي كومبيتونس سوسيال، معناتها صغير قاعد يتعلم مهارات اجتماعيه في الكوميونيكاسيون والكل. اما باغ لا سويت وقتاش يتحسر كي يكون صغير عنده تيميديتي زايده، كي يكون عنده دي بلوكاج زايدين، كي يكون طول طون سور لي نير، معناتها يتحسروا. معناتها الوالدين معناتها اي ولي يفهم كي يكون صغير ماهوش اكيليبري سان، معناتها كيما نقول في تصرفاته طول طون كونتراري، ديما يقول لا في حتى كي يكبر في العمر ما يعجبوش شيء، ما يكون في قراءته مش مركز، ما ينجمش يركز، ضحكته ماهيش قريبه، خاطر ان انفون بار ديفينيسيون إلي دون ليميرفيمون. ان انفون قبل سورتو قبل 6 7 سنين يكون عنده كليتا ديميرفيمون، ضحكته تكون قريبه، كل حاجه شيخ عليها، يفرح على ابسط الاشياء. كان ان انفون ما عندوش لي زاسبي هذوما، سي اوتوماتيكمون فما حاجه كي ني با كي سو ديرول با بيان. دونك هذوما النقاط اللي ينجموا يكونوا معناتها ديزانديس ولا مؤشرات. ولا وكي ولدك يحس بالغيره ما تقولوش ما عندك حتى سبب، سورتو با يجي احكي معاه قول له انت علاش تغير منه، شنيا لي بوين هذوكم باش نجم انت تحاول من بعد تصلح. اي سورتو با نوبليجي با لي زونفون باش يحبوا بعضهم بالسيف. il ne faut pas faire ça نتاع برا بوسو بالسيف ورد بالك عليه بالسيف، لا هكاك انت تقويت عليه، لا خلي مثالش باش يحط من بعدك الغش نتاعو الكل كي تقوي عليه على اللي اصغر منه. لا اسمعوا وخليهم يتصرفوا طبيعي، خليهم تو يحلوا مشاكلهم بين بعضهم، ما تخافوش عليهم برشا وما تخافوش على اصغر برشا، هو بطبيعته فاهم وظيفته في العائله كاخ كبير، جوست تكونوا قدوه وكهو. توتافي وما يلزمش معناتها ما يلزمش الوالدين ما يفاليديوش المشاعر صغارهم،
باغ اكزومبل كان واحد كان خوه نقولوا غار على من خوه ولا حكايه ولا اخت ولا ما يلزمش يقولوا لهم لا مالك اخوك ما تغيرش منه ولا ما فهمت معناتها اون دوا ديجا لور ابروندر لازم نعلموهم انهم ساعه يقبلوا مشاعرهم ما ننكروش الاحساس هذاك كونك تغير عادي جدا حتى اي احساس غش غضب حزن غيره اي احساس نعلموهم من الصغار معناتها نسنسوهم اللي هما ساعه يستقبلوا يحتضنوا اي شعور يجموا يحسوه وبعد نخدموا عليه. اما كان احنا باش نقول لهم لا ما عندكش الحق ولا كيفاش خوك تغير منه كيفاش خوك تغشش منه ولا اختك لا ساكول با معناتها مع الوقت هو يتعلم يكون كما يقولوا يهرب من مشاعره ولا ما يقبلش مشاعره وسا سوني با سا معناتها باش يولي يكتم مش يولي يخبي كما يقولوا الكبت يولد الانفجار. واضح. دونك حكينا في البارتي الاولى من ليميسيون تاعنا اليوم على اشكال التمييز فاش يتمثل التمييز بين الصغار. نذكركم انتم زاده كان تحبوا تشاركونا موضوع حلقتنا لليله تطلبونا على 31 380 الف والا 58 550 706 فاصل اشاري صغير وهنا راجعين. كليب في الليل مع فرح 49 دقيقة في FM أحلى راديو. رجعنا لكم من جديد حتى ل 11 متاع الليل. كلام في الليل مواصلين معكم المشوار. موضوع حلقتنا الليلة تمييز بين الأخ ونذكركم 31 380 ألف على ذمتكم. الباج فيسبوك زاد راديو FM تنجموا تخليونا آرائكم نقدكم الكل يوصل. دوك تمييز بين الأخ كما كنا نحكي معناتها الأشكال وفاش يتمثل وشنو ما الحاجات اللي ما يلزمناش نعملوهم. أما ما نفيقوش ساعات اللي نعملوا حاجات كيف هكايا ومن بعد عندها مضار فما مخاطر تصير من بعد الساعه. خلينا نبداو بالفولي الاول اللي الطفل اللي يميزناه على بقيه اخوته. معناتها هو في حد ذاته صحيح ممكن تكون معناتها اون سافافور الحكايه في الصغر اما من بعد باش تولي حاجات اخرى معناها. فما في علم النفس فما سكون ابيل لونفون هو الطفل الملك اللي هو ما يقبلش كلمه لا باش يكون ايغوسنتريك على الاخر. العالم والكون يدور حوله كي هو تصير له حتى حاجه قد هكا يولي يردها حاجه كبيره معناتها اول ما كما نقولوا مضار جوستومون هي انه الصغير هذاك يولي ايغوسنتريك معناتها يولي ما عادش عنده كما نقولوا فما كان رايه هو ما فما حتى شيء اخر يهم كان رايه تيتو نفسي وبعد الطوفان كما يقولوا حتى سور لو بلان سوسيال بعد مش باش يخلط يعمل علاقات اجتماعيه صحيه مش باش يخلط يعمل علاقات عاطفيه صحيه معناتها فما دي كونسيكونس كي بوف تيتر فريمون ترو نيفاست. واضح. الغيره صناعه. الغيره ماهوش احساس يتولد لا تصنع العائله كي تفرق بين الاخوه يصنع المجتمع كي حتى توا حتى معلمين مش انت اللقب نتاعك كذا مش انت خوك كذا ديجا هو حس روحه يلون ايدونتيفي الخو هذاك كرهو ما عملوا حتى شيء خو اما كرهو قال يقارنوا فيا بيه يعني نجم تكون لي مشكله في القرايه على خاطر الصغير هذاك. خلي زاد اذا كانت تكون طفله وراو اللي ما يعاملوهمش كيف يعاملوا الطفل بطريقه وطفله بطريقه اخرى. واقوى انواع الغيره وقتها نخلطوا لها اللي هي الاحساس بالظلم. واذا صغير باش يحس بالظلم اش معناتها فورسيمون الانتقام من بعد كو سوا صغير والا كي باش يكبر ويلقى ما فماش نوع ما فماش عداله بيناتهم. علاش هذاك خذا اكثر مني؟ علاش ما تربيناش كيف؟ علاش هو كان محظوظ؟ علاش هو بعثته يقرا لبرا وانا ما بعثنيش؟ ديجا باش يخرج ناقم على مجتمعه ولا ناقم على عائلته. وغاديكا وين المشاكل وين الاضرار نتاع الغيره هذه. اما سوسيدي راهو الكل هذا تخدم مع طريقه التصالح مع النفس مع طريقه توا نحب نعقب على كلامك اللي كي يكون عندنا الشعور هذايا ما لازمناش نقعدوا به سوني با خاطر اول شخص متضرر منه كالشعور بالنقمه هو انت. هذا كان اي شخص عنده شعور هذا راهو اي حاجه خايبه انت تحس فيها من الداخل كالغل كالنقمه لا بلاسيور دانجوستيس انت اول شخص متضرر منها. تحب تبرى منها اول حاجه ساعه انك انت تختم على لو باردون تتصالح مع الحياة ومع العائلة. أعرف اللي لي بارون جينيرال يعملوا باللي يعرفوا باللي يقدروا أحسن ما عندهم حتى كانوا غالطين.
هذا ميساج موجه للصغار الكل. خاطر صحيح ساعات الاولياء يغلطوا اما جامي يغلطوا عن قصد. خاطر الاولياء بصفه عامه حبهم لصغارهم فطري، الا اللي ما يكونوش سويين، اللي يكونوا هما بيدهم عندهم اضطرابات نفسيه. وهما وكي يكونوا عندهم اضطرابات نفسيه هما بيدهم ينجم يكونوا كيما الحاله اللي حكيت عليها اللي جاني كيفها مثلا، مش حاله يونيك، جات نفس الحاله حتى انا. دونك في الحاله هذيك نفهموا اللي حتى من الاولياء هما بيدهم ضحيه مجتمع معين، ضحيه تربيه معينه، هما بيدهم لازمهم يتعالجوا. دونك لو ميساج كو جو في ترانسميتر il ne faut jamais juger. كانك انت اليوم معناتها انا ادولت ولا انا ادوليسون ولا عندك نوع من الاحساس هذايا بالرغبه في الانتقام ولا بالحقد ولا بالظلم، معناتها اول حاجه باردون، خاطر معناتها اون دوا با تومبي دون لو جوجمون. خليها تخرج، خليها تتعدى، نقولوا خليها تتعدى واعرف اللي راهم والديك ايزون في دو لور ميو، اما الله غالب معناتها هذاك اللي عارفوا يعملوها بيتهم يجب يكونوا ضحيه والديهم. وبعد حاول انت اخدم على حياتك وخذ انت كيما نقولوا العدل، وخذ انت حقك في الدنيا بدراعك وعمل على نفسك. معناتها كان انت معمل على المحيط نتاعك باش يكون هو سبب سعادتك ونجاحك والإكليبر نتاعك في الحياه، راك بتتعب. معناتها كل انسان من اول متى القاعده باش الانسان يوصل نوع من انواع التصالح ولا من انواع الإكليبر، انه هو يتحمل 100% مسؤوليه سعادته ونجاحه في الحياه. دونك لهنا الحكايه الكل هي مربوطه بالاولياء. خاطر ساعات حتى نتفرجوا في البرامج الاجتماعيه، ساعات تشوف معناتها ديكا زوز اخوه يعملوا في بعضهم ما تصدقش حتى، وساعات تشوف درس في الحياه يعطيوه زوز اخوه في طريقه تعاملهم مع بعضهم. هل الاكزامبل الاولاني فورسيمون كان معناتها بيناتهم تمييز في الدار؟ جوستومون يجب يكون فما بيناتهم تمييز في الدار، ويجب حتى هو لونفون يكون هو عنده ديزيكيليبر معناتها في الحياه بصفه عامه بصفه مطلقه. معناتها با فورسيمون يجب يكون راهو جامع الوالدين، يجب بعد كما نقولوا في المدرسه، يجب يكون لو تروبل بسيكولوجيك، خاطر سوني با سان. ولكن هما عاشوا طفوله عاديه، اي زوج اخوات يعيشوا طفوله ولا عاديه، اوتوماتيكمون باش تكون فما الحنانه راهو. معناتها ما يجمش الواحد، معناتها انا بالنسبه لي من تجربتي الخاصه ديجا، معناتها اي انسان يكون عنده اخوه ولا اخته كبروا مع بعضهم، اوتوماتيكمون كوا كيل فا اغيفي ديما القلب يحن. سبحان الله. هو معناتها هذاك بالنسبه للانسان اللي هو سوي. سينو ساعات فما كما نقولوا المجتمع زاد يخلي الانسان يقسو معناتها، وديما راهو قاعده في البسيكولوجي نحب نقولها بارابور سا، الانسان ديما يتعامل مع العالم الخارجي ومع الاخر من منطلق دواخله، سولون هو كيفاش يتعامل مع نفسه من الداخل، سولون خطابه الداخلي مع نفسه. دونك انت ديجا علاقتك بنفسك كلها علاقه جلد، كلها علاقه نقد، كلها علاقه عدم تصالح، علاقتك باش تترجم مع العالم الخارجي بنفس الطريقه، كسوا اخواتك ولا غير اخواتك، انديبوندامون من التربيه نتاع الوالدين. راه بون هو التربيه بالطبيعه ديما تكون عندها دور كبير، مي انديبوندامون من التربيه في ناحيه التفرقه بين الاخوات. ما تنجم تكون تربيه ماهيش سان بصفه عامه، مي سون كو يكونوا الوالدين فرقوا بين صغارهم. واضح. فهمتها؟ واضح دكتور. الوغ علاش لوجوا ساعات على الجوستيس في حياتنا العاديه، الوغ كو لا في في حد ذاتها اي بارفوا ماهيش ايكيتابل وماهيش جوست. دونك ساعات نجم الزوز وتات ظروف نتاع الحياه اللي واحد ظهرت له وواحد لا، سي با فورسيمون من تربيه الوالدين، سي با اون كوز اللي هو يكرهه ولا هو يكون بعد ناقم عليه. يلزمنا يعني ديما نرجعوا كلي بارون دورهم اللي هما اخوك وحبوا ونرجعوا مره اخرى لحكايه العداله والمساواه. ثم يعني المجتمع نتاعنا ما فيهوش برشا عداله. اللي نلقاو مثلا الميراث، هذا قبل الميراث هو فما حاله يمكن ما حكيناش فيها، اللي ينجم مثلا واحد من الصغار بعد معناتها صار الديفورس بين الوالدين ويمشي يعيش مع الاب ولا الام، ومن ناحيته يعاود حياته ابوه ولا امه. لهنا كيفاش يلزمها تكون لابروش ساعه يا مع اب وام جديده ديجا باش نعيش وباش يوليو عندي دي دومي فرير اي سور معناتها. دونك لهنا سنسيبل اكثر تنجم تكون الحكايه، سي بلو سنسيبل وما يلزمناش نفرقوا ما بيناتهم. مش على هذاك، مش على خاطر لازم احتواء بصفه اكبر لهنا للصغير اللي معناتها موش يتربى مع والديه الزوز، واحد منهم ومن بعد يا مع مرت البو يا مع رجل الام معناتها. وما نربطوش ديما بوه ولا بامه. يعني
كي راه كان ريت بوه ولا ريت امه هذاك اللي نكره ولا بيني وبينه مشاكل اللي لازمنا نفرقوا وما يلزمناش نقولوا لك الصغير بوك عمل لي ولا امك عملت لي نخرجوهم من الغولاسيون بينات. وفما حتى لو كا كونترير زاد لا وفي حاله ديفورس وهذاك هذا جيني تري سوفون في حاله ديفورس تلقى البو يجبد والام يجبد والصغير يفيق اللي راهو معناتها قاعدين فما ان بغات فيغ بين الوالدين يولي يستغل هذيك يولي عنده نوع من التمرد قوه توتافي وهذاك يكون عنده سكون ابيل نقص في فيتامين نو معناتها ديما كان الام حتى كان الام قالت لا البو يقول اي كان البو قال لا الام تقول اي دونك بالنسبه ليك صغير تو اي بوسيبل ما عادش يولي عنده دي ليميت معناتها المضار نتاع الحكايه هذيا سيغ لو لون تيرم كي يكون الانسان ما يعرفش يحط دي ليميت لنفسه. يجب اي تجربه يجب ياخذها ساعات الانسان سبحان الله في الحياه نعيشوا بتجارب نجم نعيشوا تجارب اللي مش فورسيمون ياسر السن نتاع ما نعرفش نتاع كونسوماسيون نتاع حاجات معينين باغ اكزومبل جاني لو كا هذا كي يكون الانسان ما يعرفش بينه وبين نفسه يكون عنده كالرادع كالليميت اللي يقول بون توا جو دو اريتي يزي ومعناتها ديما كيما نقولوا ديما هذاك خاطر ما ترباش بالفيتامين نو الفيتامين لا كلمه لا لان عندك ليميت كي يكون مترباش عليها يولي ما عادش عنده ليميت في كل شيء في العلاقات في الخرجات في كل شيء في الدنيا في لي بليزير دو لا في زاد يولي ما عادش عنده دي ليميت اي سا سي غراف وقتها il va pas supporter la privation وقت اللي ما ياخوش الحاجه اللي يحب عليها ماهوش يتقبلها الحكايه ماهوش يقبلها سي اغاسون pour lui il ne supporte pas la privation et donc باش مثلا قلت لي لان نولي مع امي خير لان في الحاله هذه ولي يمشي للشراء الاخرى دونك نعاودوا مرة أخرى راهو الغيرة صناعة الوالدين ولا دور الوالدين راكم قدوة انتم اللي تعملوا انتم اللي تصنعوا في المجتمع راهو الشخصية متاع الفرد شنو جينيتيك اي انفيرونمون وفي الحالتين مش جينيتيك ماخذهم من والديه والانفيرونمون الاولاني متاع الطفولة متاعو عاشها مع والديه. واضح. دونك انتم كان قاعدين تسمعوا فينا عشتوا تجارب كيما اللي كنا نحكيو عليها من اول الحصه نتاعنا نتاع اليوم. تطلبونا على 31 380 ألف والا 58 550 706. مازلنا معاكم حتى لل 11 نتاع الليل. مازالوا حاضرين بحذايا ضيوفي منال العلبوشي اخصائيه في التحليل النفسي، امين سعيد دكتور في علوم التربيه. سيدي مرحبا بكم. مرحبا. احنا مازلنا مكملين. دونك موضوع حلقتنا نذكر اللي خلطوا علينا توا التمييز بين الاخوه. كنا حكينا على اشكال التمييز، فاش يتمثل التمييز هذا، شنو هي المخاطر نتاعو. حكينا حتى على الاكزامبل نتاع الصغير اللي ينفصلوا والديه ويختار يعيش مع واحد فيهم وكيف شي يزيدوا اخوه يجيو لهنا. دونك يلزمنا نردوا بالنا في كل الحالات، يلزم معناتها نردوا بالنا على طريقه التربيه على الكليبر نتاع صغارنا. اما حسب معناتها اللي نعرفوه واللي حكيتوه معناتها من اول الحصه لتو اون با على بغي معناتها الحكايه كلها مربوطه احنا والتكوين نتاع الاولياء نتاعنا. توتافي هي التربيه هي كما نقولوا العمود الفقري نتاع شخصيه الطفل في الكبر. كما قلت كما حكيت من الاول هو إناء، فما حاجيات عاطفيه كل انسان يجي على وجه الارض يستحق باش ياخوهم من والديه. بلوس مع الحاجات العاطفيه هذوك يتعطاو بطريقه صحيه وبطريقه بالدوزه الباهيه، بلوس الاناء نتاع العاطفه نتاع الحاجات العاطفيه يكون بيان كونسوليدي بيان هكا بيان ستركتوري. وقت صغير كي يكبر يلقى منين يجبد والعكس صحيح. دونك لهنا في صوره ما عدلناش، في صوره ما ميزنا احد الابناء، فما اكل احساس بالظلم هذاك اللي باش يكبر مع الصغير وباش نشوفوه معناتها من خلال تصرفاته مع اخوته ساعه مع والديه. هو بيدو كي يكبر ولهنا يولي ينجم يفرض رايه، ينجم عباره كلي قاعد يتسائل بينه بيروحوا علاش عملتوا معنا هكا معناتها واحنا صغار. هذا اللي باش نحكيو فيه في ساعتنا الثانيه. دونك الصغير دون لو كاو معناتها فما ان غاتاج من الناحيه هذه، حسينا اللي صحيح ميزنا ساعه لازمها من بريز دو كونسيونس هذه من عند الوالدين. يقول لهنا صحيح معناتها قاعد نفهم جو ديكريبت معناتها من التصرفات نتاعو. لهنا راني ميزت شويه، مي كيفاش نجم ننقذ معناتها السيتوياسيون هذه، كيفاش نجم نحاول نعدل الكفه، كيفاش نجم معناتها نخرجهم الزوز في نفس النيفو ايكيليبري. دونك كان انتم زاد عندكم نذكر الاسئله نتاعكم تنجموا تخليوها على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. هذا باش نحكيو فيه في ساعتنا الثانيه. خليوكم معنا مازلنا مواصلين في كلام في الليل حتى لل11 نتاع الليل. تو سويت.